سيبونطيهم كاع ماشي نجيحهم. الله يبارك الله، معليش. السلام عليكم خويا، لاباس بخير؟ هيا الحمد لله. انا كنت الدولة باش هذا كاع كنت الدولة. نعم خويا عزيز، نعم. باش نهضر خويا. اهدر. الدولة نقوشة اخويا. لا لا لا، اهدر مليح، احترام العائلات، شوف العائلات راهم يسمعوا. العائلات ما يسمعوا. يعطيك الصحة، اهدر gentil gentil، عبر هضرتك، c'est bon، معليش. هضر من القلب. ما تهضرش. voilà. لا هذا يهبط. عبر يهبط. هضرتك، معليش. اي والله درنا تسويه الوضعية في فرنسا، قولوا لهم يدوا لنا تسويه الوضعية هنا في فرنسا. سووا الوضعية. اهدر اهدر. ها هو يدوني. انا الحل. نهضر انا. انا عندي récépissé هذا تاعي. تاعك هذا هكا ديرو في جيبك. يا شفت كي تهلا فيا ولا لا؟ هو العزيز. اه بارك الله فيك، والله نستعرف فيك. صح اخوي، انا ماشي شفت طلعوا لنا ال live بالك وتغلطوا. صح، c'est bon، بارك الله فيك، عليكم السلام. مارسي هديه. voilà gentil. ما درنا والو. voilà. الدولة تاعها ما درنا والو، en français ولا en arabe؟ كيما بدي، كيما تبغي، قبايليه، مازيغيه. الدولة تاعها ما درنا والو. ما نقول لكم حاجة، ديك حشوني يماك. اه حاشا حاشا، les jeunes يا les jeunes شوية قلت لك العائلات راهم يسمعوا. يا كيف يا رب الكريم، et pourtant قلت له عبر هضرتك. رجلي.